أنواع الأطفال لما بتنقطع الكهرباء بلبنان. هي بابا ولا لي الشمعة الحمراء. وعند الأجانب أبي أنا خائف جدا، تعال واحضني. حسن يا أبي أنا أشعر بالأمان. وعند السوريين عو أنا الجني، عو جاي أكلك.